نعيش بحمد الله ونتقلب في نعم لا تحصى، ونغفل كثيرا عن حمد الله وشكره على تلك النعم التي اعتدناها. نأكل ما نشتهي ونشرب حتى نرتوي، ونلبس ما يقينا الحر والبرد ويجملنا أمام الناس. نخرج إلى أعمالنا ونستقل مراكبنا ونكسب قوتنا، ونعود فتحتضننا بيوتنا. نعيش في أمن وأمان، آمنين على أنفسنا وأهلينا وأموالنا. لم نجرب يوما الخوف أو الجوع أو التشريد، ولم نمد أيدينا من فاقة وفقر وانكسار. وفوق كل ذلك اصطفانا الله تعالى لنكون مسلمين مؤمنين موحدين مصلين متبعين لخير الرسل وأكمل الشرائع، نرجو رحمته ونخشى عذابه. فاللهم لك الحمد على كل نعمة فينا أدركناها أو لم ندركها، ولك العتبى على كل لحظة غفلنا فيها عما تستحقه من حمد وشكر.